عشان تجربتي الاتحادية دي عنف الاتحادية وانتداب طرق التغيير واهدار قيمة القانون. طيب اسمع مني بقى ما حدث في الاتحادية. الاتحادية كانت فيها 3 4 5 10 نرجع لورا. ما تقول لي ارد عليها. هو قالها كعنوان. لا بس قال هم مارسوا العنف. لا ده هم ردوا عنفا وقع عليهم. دي الحقيقة. لان حضرتك الاحداث حدثت من العصر، تنادى كثيرون من الجهات الاخرى، وحصل الاعتداء بعد العشاء ولم يبدأ ابدا ابدا. وكل هو اقتحام القيام مبرر؟ لا اقتحام المبرر يعني ده ايه؟ ده مش سلاح. ده مش سلاح. لحظه خلينا بس بس كلمه واحده بس. ده انت بنفسك اللي كتبت المقال العظيم مش على حيتك مش على دي. استنى هقول لك على ايه. هو الحقيقه كتب مقال عظيم. انت مش على دي. مش على دي برضه القرار ده. هقول لك على ايه. يوم 21 اكتوبر طلعوا الناس ضد العز السوري وهو كان مسافر، فقال انا مش عارف مين اللي خلى شبابنا يروحوا يحتكوا بشبابهم الثوره. فانت هو ده نفس القرار. اسمعني بس. تمام. التظاهر في مكان ما لا يعني بالضرورة ان هو انا اول عنف في التاريخ. انا اول واحد اتضربت. العربية بتاعتي. لا اللي جه في الريش بقشيش يعني. بس مش الاخوان اللي كانوا لكن ده قضية تانية. انا عارفيها انا صفناها وانتهى. قضية الاتحادية كانت بهذا الوضوح، ومعظم ما بقولش كل، معظم من سقط شهيدا صريعا كان من جانب الاخوان المسلمين. اصل مش ممكن بالعقل كده تقول لي انتوا بتمارسوا عنف عشان تموتوا نفسكم. حتى الشهيد الصحافه الحسيني كان ساعتها كان واقف مع جنب في الحته المكان اللوكيشن مع المكان. انا ما بقولش واقف معاهم سياسيا، في المكان اللي كان فيه الاخوان المسلمين. ومن ثم اصابته رصاصه كانت تستهدف الاخوان ولا بتستهدف، وما كانتش تستهدفه هو كشخص. للاسف الكلام ده. لحظه. طيب معلش انا متاكد من اللي بقوله. لان انا بنقل وقائع حدثت على يعني انت بتبطل عنف الاتحاديه.